السلام عليكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا ام بودي. لو لسه اول مره تسمعوني اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. النهارده معانا بيتزا الجلاش، حاجه خفيفه كده وبدون بقى عجن وبدون تخمير ولا اي حاجه خالص، ووصفه سهله وسريعه. تعالوا بقى نشوف تفاصيلها وكملوا الفيديو للاخر عشان تشوفوا العظمه دي. معانا حوالي، انا هعمل لفه جلاش واحده، عملت عليها حوالي ربع كيلو من اللحمه المفرومه. انا بعمل اللحمه المفرومه بدون زيت وبدون اي حاجه، اللي عارفني عارف ان انا بعمل كده على طول. مكرونات اي حاجه ما بعملش اللحمه المعصجه بزيت غير في يعني في بعض الحاجات بس كده. جبت الربع كيلو لحمه وحطيتهم في طاسه شكل ما انتوا شفتوا كده، وحطيتهم على النار، على نار هاديه خالص بدون زيت وبدون اي ملح وبدون اي حاجه، لحد ما لونهم يدبل خالص. وعلى لونهم ما يتغير كده ويدبل، حطيت عملت قرن فلفل احمر او اخضر بقى، اي اللي موجود عندك، وفلفل اصفر كمان قرنين كده، وطماطمتين وبصلايه وسط، وقطعتهم كويس مربعات صغيره خالص. ومجرد ما اللحمه لونها اتغير معايا، نزلت بالسلطه اللي انا عملتها ديت عليها. ومجرد بقى ما دبلوا خالص، يعني انا سبتهم على النار حوالي 10 دقايق كده على ما كله دبل بقى مع بعضه كده، الخضار مع اللحمه لونهم بدأ يتغير برضو. قطعت الطماطمتين بتوعي، واول ما اللحمه بتاعتي بالخضار لونهم اتغير اهوت ودبلوا خالص، قمت رايحه نازله عليهم بالطماطمتين، ونازله عليهم بنص معلقه من الفلفل، ونص معلقه من السبع بهارات، ومعلقه من الملح، كل ده معلقه صغيره. وملحوظه انا الملعقه بتاعتي بقها صغير خالص، في معالق صغيره بقها كبير، فديت حواله هيبقى يعني خدي بالك من بق المعلقه بتاعتي. ولو هتعملي شكلها اعملي شكلها، يعني هتبقى معلقه النص معلقه بالنسبه لي، هتبقى بالنسبه لك ربع معلقه لو البق المعلقه كبير. ومجرد اهوت ما احنا عملناه اهوت، حطينا التوابل بتاعتنا، حطينا عليها الطماطم، وهنسيبهم بقى على النار ياخدوا ويدوا كده لحد ما يستووا خالص. وعلى ما يستووا هنجيب بقى الصينيه بتاعتنا ونبدا نحضر الجلاش بتاعنا. هندهنه كده بمعلقه زيت بسيطه، وندهنها في كل الصينيه. ونبدا بقى نجيب الجلاش بتاعنا ونحطه كده، حتى لو متقطع ما تقليش خالص، هيطلع معاكي زي الفل. يعني دي ما بتفرقش، وانا قلت كده قبل كده في الجلاش برضو اللي فات. هسيب لكم لينك الفيديو تحت في التعليقات. هنحط كله اهوت، هنحاول نحط النص اللفه تحت بدون زيت وبدون اي حاجه خالص. ومجرد اهوت ما اللحمه بتاعتنا استوت خالص اهوت، حطينا نص اللفه تحت ونزلنا عليها اهوت باللحمه بتاعتنا بالخضار، ورصيناهم بقى كويس جدا كده فيها، ما خليناش حته فيها ما فيهاش لحمه. وبعد بقى ما ظبطناها خالص كده وسويناها كلها وما عادش في حته ما فيهاش لحمه، هنبدا ننزل بالنص التاني من الجلاش واحده واحده كده، حتى لو متقطع ما تقلقيش برده خالص خالص، حطيه وبالراحه خالص وما تقلقيش، هيبقى ولا كانه متقطع. وبعد بقى ما نخلص كده نص اللفه التاني اللي فاضل، هنقوم جايبين حوالي نص كوبايه من اللبن، عليها بيضه، عليها ذره من الفلفل كده بسيطه، عليها ذره من الملح برده بسيطه خالص، يعني كله كده حاجه بين ايديكي كده. وتقلبيهم بقى كويس كده، عشان احنا مش عايزين الجلاش بتاعنا ناشف، احنا عايزينه طري كانه بيتزا بقى طبعا. ونقلبهم بقى في بعض كده، وبعد كده ننزل بيهم على الجلاش. عايزه تقطعي الجلاش بتاعك كامل قطعيه كامل، بس وانت بتنزلي باللبن كده على الجلاش لازم تشربيه كله ليه كده، شكل ما هتشوفي دلوقتي. انا ميلت الصينيه كده وميلته كده، ما عادش يعني تبصي في السطح كده ما تلاقيش فيه لبن خالص. وتبداي بقى تقطعيه، عايزه تقطعيه كامل قطع كده براحتك. انا قطعته بس 3 سطور بس. وقمت جايه نازله بقى عليه بجبنه موتزاريلا، او جبنه شيدر، او جبنه، يعني انا بحط الميكس ده اللي انا قلت لكم برضو عليه قبل كده في المكرونه، ميكس اسمه الحمد. وساعات الاطباء على فكره برضو بينزل ميكس منها برضو.
انا كانت الجبنه الموتزاريلا عندي قليله قوي، فحطيت كمان الخانات اللي فاضيه ديت، قمت رايحه جايبه شويه جبنه رومي وحطيت عليها برضو، كانت زي الفل، بشرتها كده وقمت رايحه مكمله فيها. وبتدخليها بقى على درجه حراره متوسطه، ما بتاخدش 10 دقايق في الفرن، ما بتشغليش من فوق الا لما تستوي من تحت. لقيتها استوت من تحت، شغلي بقى من فوق عشان تاخد اللون الجميل ده. وصفة جميلة جدا وسهلة وسريعة جدا، وهتعجب أطفالك. انت ممكن تاكليها طبق جانبي، وممكن تعمليها لأطفالك لو انت مستعجلة وعايزة وجبة سريعة. ديت بتكفي حوالي 3 أفراد، أو لو بياكلوا ياما هتبقى فردين، لو بياكلوا حاجة بسيطة هتبقى ممكن تكفي 4 أفراد كمان. هتبدأي بقى تقطعيها كده وتقدميها، هتلاقيها اصلا معاكي ناشفه من فوق كده وطريه من تحت، جميله جميله جميله. وهتلاقيها كمان ناشفه من تحت واخده لون، هي بس الوسطانيه كده بقى بتاعتها كلها طريه كده وتحفه، اطعم من البيتزا كمان. يعني اطفالك مش هيسلوها، يعني هيحبوها جدا عن البيتزا التانية اللي بعجين وكده. هتبداي بقى تقدميها لهم وبألف هنا. وبكده الوصفه بتاعتنا انتهت النهارده. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ويا رب الوصفه تكون عجبتكم. لو عجبتكم اعملوا لايك وكومنت حلو كده شكلكم، عشان دي حاجه بتشجعني جدا ان انا استمر. واشتركوا في القناه لو لسه ما اشتركتوش، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وانتظروني في فيديوهات جايه كتير ان شاء الله. ولو انت محتاجه اي وصفه محتاجاها، اكتبي لي في التعليقات وانا هعملها ان شاء الله. ولو نفذتوا اي حاجه من وصفاتي اكتبوا لي في التعليقات، عشان دي حاجه بتشجعني ان انا استمر. شايفين العظمه اللي احنا عاملينها؟ جميله جدا وناشفه من فوق، ولونها حلو جدا وطعمه جدا جدا. وكمان من جوه شايفين عامله ازاي، ومن تحت كمان واخده لون محمر كده وحلو جدا، وطعمه وطريه وجميله جميله جميله جميله، يعني شكل وكل حاجه. انتظروني في فيديوهات جايه كتير، والسلام.